أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، بنرحب بيكم في فقرة جديدة من برنامج روشيتا النهارده مع انتهاء الفصول وتغيرات الجو والمناخ. طبعا بيكون هناك سعال، وخاصة السعال الجاف أو الكحة الجافة. أعزائي المشاهدين، موعدنا اليوم الخميس الموافق 25 أبريل عام 2024. هناخد في برنامج روشيتا أعزائي المشاهدين عن أدوية لعلاج الكحة الجافة أو السعال الجاف لدى الأطفال والكبار. أعزائي المشاهدين، احنا عارفين ان أدوية الكحة المختلفة أعزائي المشاهدين بيتم استخدامها ووصفها من قبل الطبيب للتخلص من السعال الجاف أو الكحة المصحوبة ببلغم. واحنا عارفين ان الكحة أو السعال يعتبر أحد أعراض الإصابة بأحد أمراض الجهاز التنفسي زي نزلات البرد والإنفلونزا وحساسية الصدر. ومؤخرا أعزائي المشاهدين كان السعال الجاف أحد الإصابة طبعا أو أحد أعراض الإصابة بفيروس كوفيد 19 أو كورونا المستجد. أعزائي المشاهدين، احنا عارفين ان الكحة الجافة أو السعال المصعوب ببلغم أعزائي المشاهدين يعد أحد العلامات اللي بتكون مزعجة ومرهقة لدى الأطفال والكبار، اللي قد تمتد إلى أسابيع بعد فترة طبعا التقاط العدوى البكتيرية أو الفيروسية. لكن أعزائي المشاهدين، أدوية الكحة قد تخفف من حدة الأعراض. النهاردة هنتكلم أعزائي المشاهدين عن أدوية علاج الكحة الجافة وأدوية لعلاج الكحة المصحوبة ببلغم عند الأطفال. طبعا هنعرض أسماء الأدوية اللي معانا النهاردة، زي النوتيسيل، زي التوتوستوب، زي السيليجون، زي البرونكوفين، زي طبعا التوسيفان. ان عندنا انواع كتيره زي الاوبليكس اعزائي المشاهدين، زي التوسيكان، انواع كتيره من الادويه. النهارده هنتكلم عن الادويه اللي بتعالج الكحه المصحوبه ببلغم والادويه اللي بتعالج الكحه الجافه. عندنا الادويه اللي بتعالج الكحه الجافه اعزائي المشاهدين النوتيسيل والتوتوستوب وايضا السيليجون، سواء كان لبوس او طبعا تابلس. اعزائي المشاهدين، لو جينا نتكلم عن الادويه اللي بتعالج الكحه الجافه اعزائي المشاهدين، احنا عارفين ان بتحدث الكحه الجافه نتيجه الاصابه بعدوى فيروسيه او بكتيريه زي عدوى كوفيد 19. وعاده بيعتبر الاطباء الكحه ببلغم رد فعل من الجسم لتطهير الحلق والممرات الهوائيه. لكن اعزائي المشاهدين، الكحه الجافه على عكس ذلك، وقد تسبب طبعا الكحه الجافه في الام العضلات. ايضا قد تسهم أدوية الكحة الجافة في الوقاية اللي معانا النهاردة من المضاعفات اللي بتصل طبعا إلى تذبذب عضلة القلب، وممكن انكسار الأضلاع، وممكن تعمل هشاشة عظام. من هذا المنطلق هيتكلم عن أدوية الكحة الجافة اللي بتعالج طبعا الجهاز التنفسي. احنا عارفين تعتبر الكحة الجافة أحد أعراض الإصابة بأحد أمراض الجهاز التنفسي أعزائي المشاهدين العلوي، وخاصة عدوى كوفيد 19 أو الإنفلونزا. النهارده من أشهر الأدوية هنتكلمها بالتفصيل، تابعونا بعد الفاصل. رجعنا لكم أعزائي المشاهدين مع أدوية علاج الكحة الجافة. أعزائي المشاهدين، زي ما قلنا لحضراتكم، بتعتبر الكحة الجافة أحد أعراض الإصابة بأمراض الجهاز التنفسي العلوي، وخاصة عدوى كوفيد 19 أو الإنفلونزا. لذا من أشهر أدوية الكحة أعزائي المشاهدين الجافة طبعا عندنا توتوستوب، وعندنا سيليجون، وعندنا نوتيسين، وعندنا مجموعة كبيرة جدا أعزائي المشاهدين. طبعا عندنا أدوية الكحة الجافة لعلاج الحساسية. طبعا أعزائي المشاهدين، بيعتمد الأطباء أو الصيادلة في هذا النوع من الأدوية على نوعين. أولهم الكحة الجافة سريعة المفعول زي طبعا جهاز الاستنشاق اللي بيحتوي على حصرات مستقبلات بيتا. أما النوع الثاني طبعا فهو بخاخ الاستنشاق بيحتوي على كورتيكوستيرويد. أعزائي المشاهدين، من هذا المنطلق هنتكلم عن أسماء أدوية السعال الجاف أو الكحة الجافة. أشهر الأدوية أعزائي المشاهدين عندنا النوتيسيل. أعزائي المشاهدين، واحد من الأدوية المميزة جدا. المادة الفعالة في دواء نوتيسيل أعزائي المشاهدين هي الكلوبراستين، ودي أحد المواد المهدئة للسعال. كمان بتعد هذه المادة فعالة في علاج الكحة الجافة، خاصة الكحة المزمنة اللي بتعتبر أحد أعراض التهاب الجهاز التنفسي العلوي. أعزائي المشاهدين، طبعا هذا الدواء بيتم استخدامه تحت إشراف الطبيب. أعزائي المشاهدين، عندنا السيرينول، أيضا واحد من الأدوية المميزة جدا للعلبة الخضراء، بتعالج الكحة الجافة لما تحتوي عن مادة فعالة. طبعا عندنا أيضا سيليجون النهاردة، وطبعا المادة الفعالة هي
ببيزيسات الهيدروكرايد، ودي مادة ذات تأثير فعال أعزائي المشاهدين في تحسين حدة الكحة، وبتمتاز أيضا هذه المادة بسرعة المفعول في غضون طبعا ربع إلى 30 دقيقة أعزائي المشاهدين. لكن الطبيب بيحدد الجرعة المناسبة، وبيوجد سيليكون أعزائي المشاهدين على هيئة أقراص النهاردة ولبوس، لكن مهم جدا استشارة الطبيب قبل استخدام هذا الدواء أعزائي المشاهدين. عندنا أدوية طبعا بتعالج الكحة والبلغم، عندنا البرونكوفين وعندنا الأوبليكس أعزائي المشاهدين. والبرونكوفين يعتبر من مضادات الهستامين، أيضا بيستخدم لتحسين أعراض طبعا الحساسية والكحة، وبيعمل على إزالة البلغم. يمكن تناوله طبعا بدء من عمر طبعا 5 سنوات، ولكن مهم جدا استشارة الطبيب. طبعا بيمنع الحوامل والمرضعات. عندنا الإفروسبان والإفروبرنت أعزائي المشاهدين مهمين جدا طبعا. وعندنا زي ما قلنا لحضراتكم الأوبليكس، وبيحتوي أوبليكس أعزائي المشاهدين على 4 مواد فعالة، هي الباراسيتامول بنزوات الصوديوم والجوفينزين والأكسوفيمازين. وهذه المواد بتساهم في تقليل شدة الأعراض زي خفض درجة الحرارة وتسكين الآلام وتهدئة السعال نتيجة التقليل من إنتاج الهستامين أيضا، وإذابة المخاط وطرد البلغم طبعا. لكن هذا الدواء لا يناسب طبعا الحوامل والأطفال أقل من 6 سنوات أعزائي المشاهدين. ومن آثاره الجانبية أوبليكس ممكن يؤدي إلى النعاس. عندنا الفاركوسولفين أيضا من أدوية علاج السعال أعزائي المشاهدين طبعا، وفي منه تابلس وفي منه أعزائي المشاهدين شراب. بيحتوي الفاركوسولفين على 3 مواد فعالة، الإمبروكسول والجوفنسين أعزائي المشاهدين سوفلين. بتعمل هذه المواد على إرخاء عضلات الحجاب الحاجز والتقليل من ضيق التنفس، كمان بتخفف من لزوجة البلغم. طبعا فاركوسولفين واحد من الأدوية اللي بتعد موسعة للشعب الهوائية وطرد البلغم. طبعا أحد أدوية الكحة والبلغم المناسبة للأطفال بدء من 12 عام أعزائي المشاهدين. طبعا من الآثار الجانبية ممكن كسر التبول في غثيان. عندنا أيضا البرونشيكوم شمر الكم، برونشيكوم شراب واحد من الأدوية المميزة جدا اللي بيستخدم طبعا في علاج السعال بأنواع المختلفة، وبيحتوي على الزعتر وبيخفف من البلغم وحالات الالتهاب الرئوي. أيضا بيستخدم لعلاج الكحة الجافة والسعال في نفس الوقت، ولا مانع من تقديم الأطفال بدء من 5 سنوات أو 4 سنوات أعزائي المشاهدين. لكن له أعراض جانبية برونشيكوم بتضمن أعراض جانبية التعرق بكثرة، ممكن النعاس، الإمساك. عندنا أدوية كحة للأطفال من عمر عام أعزائي المشاهدين. طبعا سيليكون لبوس، القفاصيد لبوس، الإفروسبان شراب، الإفروبرنت أعزائي المشاهدين، الميكوسو أيضا أعزائي المشاهدين. طبعا السيليكون لبوس أعزائي المشاهدين، وبرونشيكوم شراب، والإفروسبان زي ما قلنا، والإفروبرنت والريكتوبلكسيل والإمبريكسول شراب، وإمبريكسول نقط للفم، والميكوسين أعزائي المشاهدين. احنا عارفين إن الكحة واحدة من طبعا المشكلات اللي بتواجه الأطفال والكبار، ربما تؤدي إلى عدم جودة الحياة والإرهاق، وربما تؤدي إلى أعراض وخيمة أعزائي المشاهدين. كنا في رحلة مع أدوية لعلاج الكحة المصحوبة لبلغم للأطفال والكبار، وأدوية علاج الكحة الجافة أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية. كان موعدنا الخميس بتوقيت جمهورية مصر العربية الموافق 25 من أبريل عام 2024، مقبلين على شهر مايو أو 1/5 عيد العمال 2024. كل عام وأنتم بخير، ورب انزع كل أمراض. لكم منا كل التحية في برنامج روشتة الحياة، أفضل لكم ليا، يا رب انزع كل أمراض.